السلام عليكم خوتي المغاربه خواتاتي المغربيات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. في هذا الفيديو غادي نبداو بهذه اللقطه هذه. كيف ما شفتوا الخوت، هذه ماشي لقطه من شي فيلم كيخلع ولا شي فيلم ديال الرعب. هذا هو الواقع اللي كيعيشوه الاساتذه المتعاقدين في المملكه ديال التعذيب. كتشوفوا هنايا يعني هاد الهمجيه، يعني هاد الاوامر اللي كتعطى للمرود والبوليس والاعوان السلطه المقدميه باش زعما طحن مو، فرشخ مو، عذب مو، ضرب مو، جمع مو. هو هادشي اللي كاين، هذا هو الطريقه باش كيهضروا. هادشي اللي كاين وكلشي شاف بلا ما نعاود نرجعوا. كلشي شاف داك النص الشهير كيفاش كيضرب داك المجرم. لا نقدروا ما نقولوش الا مجرم كيضرب الناس بديك الطريقه، ولكن المجرم الكبير هو اللي عطاه الاوامر. اما هذاك غير كركوز. بحال ملي كيكون عندنا الكراكيز كتشد داك الكركوز وكتكون كتبدا تحركو. ماشي الكراكيز، ما غاديش تحاسب الكراكوز تقول له علاش عطيتي الصباع ولا علاش درتي هكا. كتحاسب اللي كيحركو هو اللي عطاه الاوامر. لان دوك المقدميه ما كانش واحد، راه كانوا بزاف ديال المقدميه، وراه ماشي كانوا ناعسين ونزل عليهم الوحي بالليل جاهم الوحي وقال لهم غدا غادي تمشيو للتماكينات وغادي ديروا هذه الحاله في خوتكم المغاربه. ما يمكنش، يعني التعليمات جايه من الفوق. يعني التعليمات هنايا شكون اللي مسؤول عليها؟ وزير الداخليه وعبد اللطيف الحموشي. ما كاينش فيها شي حاجه اخرى. المجرم والجلاد عبد اللطيف الحموشي. بركه من الضحك على الضعون، وبركه من النصب على بنادم، وبركه من يعني بركه ما تضحكوا على الشعب المغربي. كفانا من الضحك. وهذا كيفاش بغيتي، وهذا بغينا نشرحوا هذه القضيه ديال اساتذه بالتعاقد. اذا انت هاد المسؤولين الكبار خاصهم يكونوا مسؤولين بالتعاقد. المدير الامن هذا عبد اللطيف الحموشي، هذا المجرم، هذا الجلاد اللي مجرم وجلاد ومازال لاصق في المنصب وشاد منصب واحد اخر. علاش غادي يشد جوج مناصب بعدا؟ علاش على قلة المغاربه؟ دونك هنايا خاص اي واحد في ديك الحكومه عامين ونعاودوا نشوفوا التجديد تا هما التعاقد. كلشي يديروا ليه التعاقد على هذا الحساب. كيفاش نشوفوا عبد اللطيف الحموشي المجرم والجلاد شاد جوج ديال المناصب قداش ديال جوج الادارات، مدير ديال لي رونسينيمون، مدير ديال المخابرات ومدير ديال الامن. وكاينين اساتذه كنشوفوهم بحال هكا كيجي هو كيصيفط لهم بنادم كيسلخهم ملي كيخرجوا يدافعوا على حقهم ويهضروا على حيتاش خدامين بالتعاقد وكل عامين خاصهم عاوتاني يجددوا العقده. اذا كلشي في ديك الحكومه خاصو يدير تجديد العقده. الملك حتى هو خاصو يبدا يتجدد له العقده. دونك راه ما يمكنش راه الظلم يطال غير الفئه الفقيره، الفئه من المجتمع، الفئه ولاد الشعب هو اللي كيتقاسوا. وهنا الاوامر راه تعطات باش انهم يضربوا. ما يمكنش داك المقدم منه لراسو غادي يجي بدا يضرب قدام البوليس ويجمع بالنصوصه. وهذا يعني ما يمكنش. كيجيبوهم هذا راه مقدم، هذا راه فلان، هذا راه معاكم. لان ما يمكنش تكون كتجي منك لراسك دير داك الشيء تما كاينات. دونك راه هادشي باش تكونوا متفقين عليه. المسؤوليه هنا ديال عبد اللطيف الحموشي ديال وزاره الداخليه. وزير الداخليه وعبد اللطيف الحموشي، هذا المجرم، هذا الجلاد، هادو المسؤوليه ديالهم. ولكن هنا الاخطر من هذا الشيء كامل هو، شوفوا معايا هذه اللقطه هذه. الكبرياء ديالنا حنا كمربيات اجيال هو ان يتعطى الاذن بان الاستاذات يتعرضوا للتحرش الجنسي. كيفاش ان واحد اللي كنقولوا حنا ان الامن هو اللي كيحمي سلامه المواطن المغربي، كيفاش ان الامن كنلقاو اليوم اللي هما تربوا على يد، يعني تربوا اكتسبوا القيم من مربيين الاجيال. كيفاش كتلقى الالفاظ انه كيقيس الاستاذات في الصدر تاعهم والمؤخره ديالهم ويبدا يتحرش بهم بدعوى انه انت اللي خرجتي للشارع، بدعوى كتمارسي حقك بالاحتجاج. كلشي صمتنا عليه الا الكرامه خط احمر اللي ما مستعدينش ليه هو هذا الانكسار النفسي. هو ان في قمه الاذلال الانسان. ما تشوفنيش كاميرا، شوفني كانسان قبل كل شيء. كيفاش ان استاذات حاليا راه هذا هو المسكوت عنه. انت استاذه ما قدرت انها تصرح بها، علاش؟ لان امور مسكوت عنها.
كيفاش انه كتجيو بالعصي ان تبقاو تقيسوا الاستاذات في المؤخرات ديالهم في الصدر ديالهم. شفتوا هذا الشيء الخوت؟ هذا كيتسمى اعتداء جنسي. اعتداء جنسي، اغريسيون سيكسويل، اغريسيون سيكسويل. باش تقيس البنت في الصدر ديالها، باش تقيس البنت في المؤخره ديالها، هذا ماشي تحرش. التحرش هو اللي كيجي من الفم. هذا اعتداء جنسي. هذا اعتداء جنسي كيتسمى اغريسيون سيكسويل، اعتداء جنسي. هذا فيه، هذا خاصهم الحبس على هذا الشيء. هذا كريمينال. هذا الشيء، هذه جنايه. هذا اعتداء جنسي. وهنا الخوت كيفاش هذا الشيء خاص يتهز له المملكه كامله. خاص تهز له المملكه كامله. خاص كلشي. شفنا كلشي الناس تفاعلوا مع داك النص اللي تضرب به داك خينا اللي كان كيضرب به داك المقدم، ولكن هذاك الشيء سطحي. الخطير هو انك تجي تعتدي على انسان، على استاذه جنسيا، تقيس لها الصدر ديالها، تقيس لها المؤخره ديالها. هذا اللي خطير، هذا هو الاخطر، وهذا هو اللي خاص الشعب كامل يتوقف على هذا الشيء هذا ويتضامن مع هاد الناس، وخاص الشعب كامل يخرج للشارع على ود هذا الشيء هذا. لان هادو كما قلت لكم وكنعاود نقولها لكم، ماشي منه لراسو جا قال غادي نشدها نقيسها من صدرها، غادي نشدها نقيسها من المؤخره ديالها، غادي ندفعها بالزرواطه من المؤخره. لان السيده راه قالت الزرواطه وقالت شحال د الحوايج، يعني البوليس كيدفعهم بالزراوط من في المؤخرات ديالهم، وهذوك الاخرين كيقيسوهم، ها اللي كيقيسها في صدرها، ها اللي كيقيسها من المؤخره. يعني التعليمات تعطات هكذا. يعني وكنرجعوا معاكم وكنقولوا لكم اودي، راه المدير ديال الامن الوطني راه مخرج ديال البورنو. كنعاودوا نشرحوها لكم وكنقول لكم، ملي كنا كنقول لكم اودي راه خاصكم تتضامنوا مع الناس. راه ما يمكنش تقبل على ان المجرم والجلاد والمخرج ديال البورنو عبد اللطيف الحموشي مدير المخابرات ومدير الامن كيصور الناس في الاوتيلات، في البيوت، في بيت الناس، كيصور الناس في بيوتهم، بحال القضيه ديال فؤاد عبد المؤمني في الاوتيل، بحال القضيه اللي طرات معايا ومع الزوجه ديالي. كيصور السيده بحال اللي طرات مع الضابطه وهبه والبنت ديالها وزيان. دونك هضرنا معاكم وكنهضروا معاكم، ولكن كنشوفوا في واحد الفئه من الشعب يعني اللي واعيه بالخطوره ديال هذا الشيء راه كتجاوب، وكنشوفوا واحد الفئه كبيره ديال صحاب البنان راه خارجين كيبينوا لنا كياكلوا في البنان ولا ما عرف شادينو ما عرف شنو تيديروا به كاع. دونك هنا فين كنبغيو نهضروا، حنا وصلنا ليها. هانتوما كتشوفوها هذا الشيء هنا. ها هما كيتقاس الاستاذه اللي كتربي الاجيال، الاستاذه اللي كتقري، الاستاذه اللي كتعلم. لان ولدك دابا باش نتفاهموا، هذاك اللي كان كيضرب في الاستاذ ولده فين غادي يمشي؟ شكون اللي غادي يقريه؟ هذاك الاستاذ اللي غادي يقري لك ولدك. ولكن ما عندنا واحد العقليه ديال كنبداو نشوفوا في المسؤولين واحد الفئه ديال الطباله والغياطه، واحد الفئه ديال العياشه كتبدا تشوف في المسؤولين خط احمر، خط ازرق، بنفسجي، مقدس، وكيتعاناو على بزاف د الحوايج. كيفاش تضرب استاذ؟ كيفاش تقيس استاذه في الصدر ديالها؟ كيفاش تعدى عليها جنسيا؟ اعتداء جنسي. هذا اعتداء جنسي خاصك الحبس عليه، خاصهم الحبس عليه. هذه جنايه. كيفاش اعتداء جنسي تقيس الاستاذه في المؤخره ديالها؟ كيفاش انت بوليسي عندك الاوامر التعليمات تدفع البنت من في المؤخره ديالها بالعصيه بحال هكذا؟ هذيك الاستاذه راه كتقري لكم ولادكم. الا ما كتقراكش انت، ما قريتيش ولا قريتي ولا هذا قراك واحد الاستاذ ولا ما قريتيش كاع، اذا هذاك الولد ديالك ولا البنت ديالك شكون اللي غادي يقريه؟ كيفاش هذا الاستاذ؟ كيفاش ما قلتوش دابا الناس كتخرج كطالب بحق سلمي، خارجين ما هازين حتى شي حاجه معاهم، كيهضروا بفمهم، كيعبروا على واحد الحاجه قانون ما مريحهمش. كيفاش انت كتخدم بالتعاقد؟ استاذ كيفاش غادي يكون مرتاح في عقله؟ الا بغى يشري مثلا واحد الدار بالكريدي، غادي يشري، غيبقى يضرب الحساب، غادي يشري عامين وشنو، كيفاش غادي يخدم؟ كيفاش غادي يمكن له يقري؟ كيفاش غادي يمكن له يكون هذوك التلاميذ اللي عنده في القسم؟ والاستاذ كيفكر غير في واقيلا واش نكمل السنه ولا ما نكملهاش، واش يعاودوا معايا ولا ما يعاودوش معايا؟ كيفاش هذا الشيء هذا؟ اذا خارجين كيطلبوا شي حاجه اللي هي حق مشروع، راه ما يمكنش. راه هذا الشيء راه بزاف هذا الشيء، وبحال الملك شاد الصورات كاملين في يديه. وهنا الخطوره ديال الامر اللي قلت لكم، اللي شفتوا في العنوان ديال المعلومه اللي جات من مصادر جد موثوقه، هو ان الملك في الفراش ما بين الموت والحياه، والبلاد ما مسيرهاش الملك، ما الملك ما عادش يحكم. هذا هو الخطير، وحنا كنشوفوا التداعيات ديال، وهذا الشيء اللي كيبان مع الاساتذه
ومع الاستاذات. هذا الشيء كيأكد الصح ديال الكلام ديال هذا المصدر اللي عطانا هذه المعلومه. معلومه جد حصريه. الملك في الفراش مريض، جد مريض، ما بين الحياه وما بين الموت، وما قادرش يحكم. لذلك كنشوفوا هذا الخلل وهذا الشيء كامل. السيد مخبي ديجا كان كاين وما كانش قادر على حتى شي حاجه. دابا الخطير هو انه دابا هو في الفراش، يعني جد مريض ما بين الحياه والموت. ايوا البلاد راه سايبه، كل واحد كيدير، ها اللي كيصوركم، ها البورنو، ها خشي زراوط، ها جلس بنادم على القرعه، ها صور بنادم. هضرنا معاكم على هذا الشيء، هضرنا معاكم مرارا وتكرارا. شحال من مره كنهضروا معاكم تنقول لكم عباد الله، عباد الله ما يمكنش هذا الشيء. هضرنا معاكم وكنقولوا لكم كون كانت شي دوله اللي فيها بنادم عنده واحد الحس ديال التوعيه، واحد الحس وطني، واحد الحس ديال الكرامه، ما غادي كل راه الشعب كامل خرج للزنقه. كيفاش يمكن لكم تسكتوا على هذا الشيء؟ هانتوما كتشوفوه دابا عين باين، عين باين، كيشدها من صدرها، كيشدها من المؤخره ديالها، الاخر كيدفعها من الزروطه من المؤخره ديالها. قلنا لكم عبد اللطيف الحموشي هذا المجرم، هذا الجلاد، هذا المخرج ديال البورنو مهووس بالجنس، مهووس بالجنس باش يتعطى التعليمات البوليس يدفع المراه بالزروطه من المؤخره ديالها. هذا راه جينا لكم، ها هو كنرجعوا ليه. هذا السيد معروف بالاخراج البورنو. هذا السيد عنده مرض في الجنس، عنده شي عجز جنسي، عنده شي مشكله كبيره في هذا الشيء ديال الجنس، شي عقده كبيره. ها هو كيخرجها كيفرغها في المغاربه. والمشكله الان اللي كتاكد هو ان الملك في الفراش ما بين الحياه وبين الموت. ما كاين عندكم بس تستنجدوا، الملك ما قاد على حتى شي حاجه. اذا سايبه، اذا دابا ما كاينش اللي يحميكم. هاد المواطنين وهاد المواطنات اللي كانوا كيستنجدوا بالملك محمد السادس، كيقولوا هو حامي الدين، هو حامي المله، هو اللي حامي الوطن، راه محمد السادس في الفراش بين الحياه والموت. ما كيبانش السيد، واش ما لاحظتوهاش؟ ما كيبانش، هذه اكثر من 3 شهور ما كيبانش السيد، مع العلم ان الدستور كيتسلخ وكيتذبح. بنادم ها معطي منجب حقوقي في الاضراب عن الطعام فات 14 يوم، ها هو بين الحياه والموت السيد، ما كاين حتى شي حاجه والو. شد بنادم، قمع بنادم، دفع بنادم. يعني كانت شي حاجه كتبان على ان كاينه شي حاجه، ولكن ما كانتش مفهومه. هذه المعلومه اللي قلت لكم اللي توصلت بها هي معلومه جد حصريه، معلومه جايه من الداخل من عندهم. هنا كنقول لكم الخوت راه ما كاينش اللي يدافع عليكم. الشعب خاصك تخرج تدافع على راسك براسك. راه ما كاينش اللي غادي يحميكم من الحموشي، من التسلط والجبروت ديال المجرم والجلاد والمخرج البورنو اللي كيعطي التعليمات باش يغتصبوا الناس بالقراعي، باش يغتصبوا الناس بالعصي. هذا الشيء هو كيتعطى عين باين في المظاهرات، كيقول لهم خشيو للبنادمات، خشيو للاساتذه العصيه، هادشي دفعها من اللور بالعصيه، والاخر كيقيسها والاخر كيعطس فيها. راه هذا الشيء هذا راه ما كاينش اللي غيدافع عليكم الخوت. راه خاصكم تخرجوا للشارع باش توقف هذا الشيء هذا. باش يتوقف هذا الشيء خاصكم تخرجوا لبرا، خاصكم تخرجوا للشارع. الا ما كانش اللي خرجوا التجاؤوا الناس، يخرجوا سيروا للحدود. راه غير واحد الله، ما راه هذا الشيء راه بزاف، راه هذا الشيء راه بزاف. كتشوفوا كتخرجوا كيسلخوكم، كتخرجوا كيديروا لكم هذا الشيء هذا، ها العصا من جميع الجوانب، زعما العصا فاس والعصا من اللور وكل شيء. اي دونك على هذا الحساب الخوت خرجوا وسيروا التجاؤوا للحدود. فوالا او موا بعدا يشوفكم العالم، او موا خرجوا. غادي تكون اعلام هذا كومبان ميدياتيك، غادي يكون زعما داك الشيء الصحافه كتتبعكم، غيكونوا فيديوهات. خليو لهم هاد البلاد، قول لهم صافي تلقى شي حل، تيتحاسبوا هاد المجرمين وهاد الجلادين وهاد الناس اللي كيعطيو الاوامر. صافي الواحد هنا شنو غادي يدير؟ شنو غتخرج غتسلخوا هذا؟ صافي خرج التاج للحدود، سير للحدود ما بين المغرب واسبانيا، ما بين سبته ومليليا. فوالا طلعوا لسبته، طلعوا لمليليا، وقفوا حدا الحدود، صافي يحلوا لكم الباب. الا طلعت الشعب كامل راه صافي غادي تحل. خليو لهم هاد البلاد على هذا الحساب باش المنتظم من الدوله يشوف فيكم، لان ما كاينش الملك، راه ما كاينش الملك، راه ما كاينش الملك، راه ما بين الحياه والموت. الملك ما كتشوفوش، راه بزاف. راه كون كان هذا الملك عادل، كون هذا الملك قاد على شي حاجه، راه كلها تحرك. راه الملك راه هو اصلا في الاول كان موافق على هذا الشيء هذا، يعني ما عمرو تحرك، ما عمرنا شفنا تحرك، يعني كان قابل على هذا الاجرام هذا ديال هاد المجرمين ديالو اللي دايرين به. وهنا اليوم الحاله راه اخطر الخوت. الحاله راه الملك في الفراش جد مريض ما بين الحياه والموت. يعني السيد جد مريض، يقدر يموت اليوم، يقدر يموت غدا، ما بين الحياه والموت. يعني ما كاينش اللي حاكم. السيبه في البلاد، السيبه في البلاد،
سي كوم سا. ملي كنشوفوا هادشي اللي شفنا راه السيبه في البلاد. عندكم الحل واحد، خاصكم تدافعوا على راسكم، راه ما كاينش اللي يدافع عليكم. اذا ولا خرجتوا غادي يسلخوكم ولاد الحرام، اللهم خرجوا والتجئوا للحدود. اذا وهذيك راه الارض ديالنا، راكم غاديين في المغرب، سبتهم اللي راهم في المغرب، طلعوا تما كاينات او موان تما كاين واحد كاينه الديمقراطيه. فوالا هذا هو الحل الاخوت اللي كاين، باش بلا ما نكونوا كنافقوا بعضياتنا وبلا ما نكونوا، هذا حل سلمي، هذا حل يعني المصلحه ليك انت، لان الا خرجتي غتهضر ولا غتخوت كيفرعوك كيعذبوك وغيغتصبوك وغيدخلوك للحبس. اللهم خرج اخويا، قصد الحدود وزيد ديك تما قول لهم السلام عليكم، حنا تحلوا هاد الارض راه ديالنا، سبتهم ليا، حلوا لنا خويا، عندكم شويه الريحه ديال الحريه وديال الديمقراطيه، نتقاسموا معاكم داك الشبر اللي كاين تما كاينات صافي. راه ما كاينش شي حاجه اخرى، شي حاجه اخرى راه عندكم الحموشي، هذا المجرم، هذا الجلاد، هذا المخرج البورنو اللي كيدير في الاخراج والفبركه. الا مشاو المغاربه تما كاينات، اقسم لكم بالله حتى غادي يلقاو معاكم الحل. ما يمكنش ولا ما لقاوش الحل غادي يلقى معاكم اوروبا، غتلقى معاكم صافي. وهنا كنشوفوا العجرفه، ما كنبغيوش نبداو نهضروا على الجزائر، ولكن راه تندوروا ها هما كنشوفوهم دخلوا عليكم حتى الفيكي، ها هما دخلوا الفيكي. وفينا هي الدوله والمغرب وهذا والمراقبه التراب الوطني وحنا وبابا هادشي ما كنتوش قايلينو كاع المغاربه تما كاينات في ساكن. هذوك الضحايا دوك المغاربه شكون؟ علاش؟ ها هي دخلت، علاش ما درتوش دابا شي حاجه هنا؟ علاش ما نمتوش نوضتوا الحيحه وبينوا لينا ورجعوا دوك الاراضي؟ الهضره الخاويه. ها هما الناس شحال هما كيخرجوا، ما كنبغيوش نعطيو المثال بالجزائر، ولكن راه هادشي اللي كاين، راه الشعب بعدا حر راجل. ها هما شحال هما خارجين، شحال من مده شهر، اكثر من شهرين، والناس في الزنقه ما شفناش شي واحد كيتضرب بنص، ما شفناش شي استاذه كتقاس ولا شي وحده شي سيده كيخشيو لها العصا، ما سمعناش شي واحد جلسوه على القرعه. راه بزاف هادشي هذا، وملي يخرج لك شحال البنان وبقاو تشادين في البنان. دونك وهنا غادي ندور للعبيد والعياشه، كيشاركوا في هذه الجريمه، لانهم كيحللوا، كيبداو يرسخوا لك الملك مقدس، الحموشي مقدس، المؤسسه مقدسه، وراه اللي مقدس هو الحياه ديال ديك السيده. هاد السيده هذه الاستاذه والسيده المراه المغربيه هي اللي مقدسه، ما تقيسهاش في المؤخره ديالها، ما تقيسهاش في الصدر ديالها. وهنا غادي نمشيو لواحد النقطه، وفينا هما دوك الجمعيات ديال فين ما كيكون شي مسكين شي صحافي هضر بحال بوعشرين، بحال عمر راضي، بحال شي واحد كيكون شي واحد ضد هذا النظام، ضد هذا الاستبداد، كيهضر على شي حاجه كتخرجوا له جمعيات وكذا وهذا، وكيبداو حق النساء وهذه. وهنا فينكم ما شفناكمش، وفينا هما الجمعيات، وفينا هما داك الشيء هذا. وتنقول لكم لعنه الله عليكم يا المنافقين، كاع هاد العياشه وهاد العبيد اللي كتبداو تضلوا. شكون نتوما اللي كيخول لكم نفسكم تبداو تعطيو للناس، تعلقوا للناس انت وطني انت ماشي وطني؟ شكون انت اللي غادي تردني؟ ولا الملك محمد السادس ما عندوش الحق يقول عليا واش انا وطني ولا ماشي وطني؟ واش فهمتي؟ باش تفهم هاد الخلال راسك مزيان، الملك ديالك محمد السادس وما عندوش الحق يقول عليا واش انا مغربي ولا ماشي انا مغربي. وبزز منكم شكون نتوما اللي تعطات لكم هذا الشيء هذا تبداو تردوا انت وطني انت خائن، نتوما كتصرفوا هذا الشيء هذا؟ لعنه الله عليكم يا المنافقين. والمخير يهضر كتبحلسوا للسلطه، كتبحلسوا للرجال السلطه، كتبحلسوا للحموشي وهذا الشيء، كتردوا مقدسين. تبيعوا الامهات ديالكم والزوجات ديالكم وابنائكم، تبيعوهم لهم، تهديوهم لهم غير باش يرضوا عليكم. لعنه الله على الرجال اذا كانوا بحال هكا، يا العياشه يا العبيد. هذه راه هي الحقيقه خوتي المغاربه. الامر راه جد خطير، الملك راه في حاله يرثى لها، الملك راه ما كاينش، راه نتوما كتشوفوا. يعني هاد المعلومه راه جد حصريه، وهاد المعلومه جد خطيره ومهمه وجد مهمه، وكان جايه من الوسط من عندهم. الملك في الفراش جد مريض ما بين الحياه والموت، والسيبه في البلاد حنا كنشوفوا فيها. نتمنوا الخوت الحل هو انكم ما تسكتوش على هذا الظلم، ما تسكتوش على هذه الحقره. اللي ما قدرش هزوا حوايجكم قصدوا سبتوا من ليليا يحلوا لكم البيبان تما، يشوف فيكم المنتظم الدوله. وغادي نساليو هذا الفيديو الخوت، كنعاودوا نقولوا اين هي الاميره سلمى؟ اين هي الاميره سلمى المختفيه منذ 2017؟ اين هي الاميره سلمى المختفيه منذ 2017 اللي ما بان عليها حتى شي اثر؟ نتمنى خوتي تكونوا بخير وعلى خير، وموعدنا في الحلقه المقبله. السلام عليكم، مع السلامه.